باهي، هذا بحر سيدي سليمان. بالنسبة لبحر سيدي سليمان هز ربي نتاعو، هز ربي نتاعو. عمري ما ريت حاجة كيما هكا، معناتها بالرسمي قوة ربي عظيمة، والله قوة ربي عظيمة، من أخطر ما ريت. هز الفلايكة اللي على الشط، هز ربي نتاعو، هز carrément. بدات الحكاية والله. شوف الناس تنقص في فلايكها. خميس خميس صح عليك، الحمد لله. هكا bon ما كنتش تدور ماشي. هيا حمراء ما علي والمشي انا حدوك شوية. قوة ربي عظيمة، الحمد لله. هكا والله العظيم أول مرة نراها هكا. بالنسبة للي ناوي يعوم في شط سيدي سليمان، امسح مات صحيح، لازم تدخل مش من البلدية، تدخل من فرقة شوف مش normal، كياس déjà تنحى complètement سيدي سليمان. بالنسبة لشط سيدي سليمان هز ربي نتاعو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.